السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد، الفيديو ديال المانجمنت ديال السمستر 1 خاص بالباشلور جميع لي فيليغ ديالو، البكالوريوس ديال سبيسياليتي ايكونومي جيستيون وحتى ليسونس فوندامونتال اس 1 وجميع لي زيتيديون اللي كيقراو سوا في لو ان سي جي في لو اس تي في الاو بي بي تي ولا اي واحد كيقرا هاد الموديل ديال المانجمنت ولا لورغانيزاسيون دي زونتربريز. دونك ديجا دوزنا واحد دو بارتي. بروميير بارتي درنا فيها ديفينيسيون traditionnelle de l'entreprise. شفنا فيها l'entreprise en tant qu'unité de production et en tant qu'unité de répartition. Partie 2 اللي درنا فيها l'approche systémique ديال l'entreprise اللي شفنا فيه بأن l'entreprise est un système اللي هو عنده 4 caractéristiques: système ouvert, système organisé, système piloté et enfin système finalisé. Donc pour البارتي ديال اليوم ان شاء الله في المانجمنت غنشوفوا بارتي جديده غنبداوها من اليوم اللي هو الكلاسيفيكاسيون دي زونتربريز. كلاسيفيكاسيون هي التقسيم ديال الشركات ولا الانواع ديال الشركات. دونك بالنسبه للكلاسيفيكاسيون دي زونتربريز كاين دي كريتير بور الكلاسيفيكاسيون دي زونتربريز. كاينه الكلاسيفيكاسيون ايكونوميك دي زونتربريز، كاينه الكلاسيفيكاسيون ديمونسيونيل دو لونتربريز على حسب لا ديمونسيون، وكاينه الكلاسيفيكاسيون جيريديك دو لونتربريز. اليوم ان شاء الله غنبداو اول وحده هي الكلاسيفيكاسيون ايكونوميك دو زونتربريز. دونك ملي نهضروا على الكلاسيفيكاسيون ايكونوميك على لونتربريز فورسيمون كنهضروا على الكلاسيفيكاسيون سولون لو سيكتور داكتيفيتي. راه ملي كنقول كلاسيفيكاسيون ايكونوميك اللي كيعني سيكتور داكتيفيتي، سيكتور داكتيفيتي يعني قطاع ديال النشاط ديال لونتربريز. سيكتور داكتيفيتي هو الكلاسيفيكاسيون ايكونوميك. داكور. دونك نبداو دابور قبل ما نبداو الكلاسيفيكاسيون دي زونتربريز سولون لو سيكتور داكتيفيتي ولا الكلاسيفيكاسيون ايكونوميك دي زونتربريز. دابور خاصنا نديرو واحد لا ديستانكسيون اونتر واحد 3 ديال لي كونسيبت. المهم خاصنا نديرو ديستانكسيون اونتر اول حاجه يسمى بالسيكتور. شنو هو السيكتور؟ وكاين البرانش وكاين الفيلير، لا فيلير. خاصنا نديرو ديستينكسيون انتر هاد لي 3 كونسيبت ولا لي 3 تيرم. دونك يمكن نقولو سيكتور داكتيفيتي ولا سيكتور داكتيفيتي. شنو هو؟ يمكن نقولو سيكتور داكتيفيتي راه كنعنيو بيه l'ensemble des entreprises ou le regroupement des entreprises qui ont la même activité principale. تنقولوا secteur d'activité انا كنهضروا على les entreprises ayant عندهم ولا ayant la même activité principale. النشاط الاساسي عندهم نفس النشاط الاساسي، activité principale. يعني secteur d'activité راه كي واحد السيكتور راه كيجمع لي زونتربريز اللي عندهم نفس النشاط الاساسي. يعني انا كنهضروا على لي سيكتور راه غنشوفوهم بريمير، سيكوندير، تيريتير اي كاترنير. القطاع الاول، القطاع الثانوي، القطاع الثالث، القطاع الرابع. دونك سيكتور داكتيفيتي كيجمع لي زونتربريز اللي عندهم نفس النشاط الاساسي. مثلا القطاع الفلاحي كنقولوا القطاع الفلاحي سيكتور اغريكول. سيكتور اغريكول كيجمع جميع الشركات اللي متخصصين في الفلاحه. القطاع الصناعي جميع الشركات اللي كيخدموا في الصناعه. القطاع ديال الخدمات جميع الشركات اللي كيديروا الخدمات. القطاع البنكي يعني جميع الشركات اللي كيخدموا في لي بنك. دونك هذا هو السيكتور. باش تعرفوا شنو هو السيكتور كيجمع الشركات اللي عندهم نفس النشاط الاساسي. دابا نهضروا على لا برانش. سي كوا لا برانش؟ La branche se compose d'entreprises fabriquant des produits identiques ou similaires pour le même marché ou qui interviennent à plusieurs étapes de la production de mêmes produits. يعني كنهضروا على
الشركات البرونش الشركات اللي كيصنعوا نفس البرودوي ايدونتيك ولا سيميلير يعني كيشبه ليه. دونك la branche se compose d'entreprises شركات d'entreprises fabriquant des produits identiques ou similaires. Pour le même marché. نفس السوق. يعني انت نقولوا برونش، هاد البرونش يعني كيجمع الشركات اللي كيصنعوا نفس البرودوي ولا برودوي سيميلير يعني كيشبه ليه و ديستيني بور لو ميم مارشي. دونك هذا هو لا برونش. او نقدروا نزيدو تا او interviennent هاد الشركة هادو interviennent à plusieurs étapes de la production d'un même produit. يعني برونش هما دوك الشركات اللي كينتجو نفس البرودوي ولا برودوي كيتشابه سيميلير بوغ لو ميم مارشي نفس السوق، ولا دوك الشركات اللي كيدخلوا في لي زيتاب يعني في المراحل ديال الانتاج ديال ميم برودوي. يعني مثلا الصناعه ديال السيارات باغ اكزومبل، صناعه السيارات كاين شركات اللي كيدخلوا في المراحل ديال صناعه السيارات، كاين اللي كيصنعوا دوك البنوات، كاين اللي كيصنعوا داك الموتور، كيصنعوا كل واحد شنو كيصنع. هادو كنقولوا عندهم ميم برونش. يعني مثلا الشركات اللي كيصنعوا السيارات هادو كنقولوا عندهم نفس برونش، حيت هما كلهم كيصنعوا نفس البرودوي هما السيارات. حتى دوك الشركات اللي كيصنعوا لهم المطار ولا كيصنعوا لهم البنوات ولا حتى هما كيدخلوا لهم ميم برونش ديال صناعه السيارات. علاش؟ حيت كيدخلوا في لي زيتاب ديال لا برودكسيون ديال السيارات. اخر تيرم اللي هو لا فيليير. شنو هو لا فيليير؟ لا فيليير هذا غروب دي زاكتيفيتي كومبليمونتير. هذا كيجمع دي زاكتيفيتي اللي هما كومبليمونتير. هذا غروب دي زاكتيفيتي كومبليمونتير. كيجمع الانشطه المكمله كومبليمونتير، يعني جوج ديال النشاط كومبليمونتير. مثلا ملي كنقولوا بنك نجمعوا ديما كنقولوا بنك، مثلا كنقولوا اسيرونس الابناك والتامين، حيت البنك والاسيرونس هادو سو سون دو زاكتيفيتي اللي هما كومبليمونتير. كنقولوا هادو عندهم ميم فيليير بنك اسيرونس. ما كان مثلا كنقولوا اغريكولتور الفلاحه، agro alimentaire هاد جوج هما جوج ديال الصناعات اللي هما مكملين. يعني كيفاش مكملين؟ يعني انا ما يمكنش انا ندير اغرو اليمونتير صناعه الاغذيه بلا اغريكولتور، ما يمكنش. مثلا باغ اكزومبل نشدو مثلا بيش ماريتيم، صناعه الصيد البحري. واش ممكن نديرو الصناعه ديال المعلبات ديال السردين بلا بيش ماريتيم؟ ما يمكنش. يعني ان البيش ماريتيم كيكمل الصناعه ديال لي بواط دو كونسيرف دو سردين. يعني هادو نقولوا بان اغريكولتور والاغرو اليمونتير سو سون دي زاكتيفيتي اللي كيدخلوا الميم فيليير. دونك هنا خاصهم ضروري ديستانكيو اونتر هادشي. شوفوا دابا الكلاسيفيكاسيون دي سيكتور. شوفوا كلاسيفيكاسيون دي سيكتور. لي سيكتور شنو هما لي سيكتور اللي كاين؟ هنا غنشوفوا على سولون ليكونوميست اوستراليان كولين كلارك. دونك سولون كولين كلارك واحد ليكونوميست اوستراليان كلارك، on a 3 secteurs d'activité على حساب هذا، ولكن راه كنزيدوا واحد الرابع من بعد زادوا هو كاترنير. دونك عندنا
أول حاجة secteur primaire. هاد السيكتور بريمير كيجمع regroupe les activités d'exploitation de richesses naturelles. يعني الاستغلال ديال الثروات الطبيعية. كيجمع الشركات اللي كيديروا لاكتيفيتي ديالهم هي ليكسبلواتاسيون ديال لا ريشيس ناتوريل الثروات الطبيعية. بحال الشركات اللي كيخدموا في لاغريكولتور الفلاحة، اللي كيخدموا في البيش الصيد بيش ماريتيم الصيد البحري، ليكستراكسيون دي مين يعني استخراج المعادن. هادو كلهم كيدخلوا في السيكتور بريمير. ثاني سيكتور سيكوندير، القطاع الثاني سيكتور سيكوندير. سيكتور سيكوندير شنو هو؟ il regroupe les activités industrielles، الأنشطة الصناعية. دونك activité industrielle هذا داخلين فيه activité industrielle، الأنشطة الصناعية يعني الصناعة الأنواع ديالها، جميع الأنواع ديال الصناعات. مثلا كونستركسيون ديال لي زوطوموبيل، اغرو اليمونتير، المهم الصناعات بالأنواع ديالها. يعني اوترومون دي لا ترانسفورماسيون دي ماتيير بروميير اون برودوي فيني. يعني كنهضروا على سيكتور سيكوندير يعني ترانسفورماسيون دي ماتيير بروميير، المواد الأولية، تحويل المواد الأولية اون برودوي مانيفاكتوري، اون برودوي مواد مصنعة، برودوي مانيفاكتوري، برودوي مانيفاكتوري داكوغ، ولا برودوي ترونسبورتابل بحال مثلا صناعة السيارات، صناعة الألبسة، تكستيل، لابيوم اكسيتيرا. القطاع الثالث هو السيكتور تيريتير، تيريتير. القطاع الثالث سيكتور تيريتير، تيريتير. القطاع الثالث هذا سي لو سيكتور دي سيرفيس، هذا سيكتور خدمات، سيكتور دو سيرفيس، دو سيرفيس ديال السيرفيس. بحالاش بحال قطاع ديال الأبلانك، بنك، ترونسبور، توريزم اكسيتيرا. هادو الخدمات يعني الشركات اللي كيقدموا الخدمات، الشركات ديال الخدمات. هنا هذا مهم بالنسبه كولين كلارك عطانا غير ثلاثه، ولكن اون بو اجوتي ان كاتريام سيكتور اللي هو ربعة سيكتور كاترنير كيتسمى سيكتور كاترنير. غير هذا زادو لي زيكونوميست، ولكن كولين كراك عطانا غير ثلاثة سيكتور كاترنير. حيت تلقاو دابا كتلقاو شي بروف فيعطيوكم غير ثلاثة، وكاين دي بروف اللي كيزيدوا. هذا غوغروب لي زونتربريز اللي كيخدموا في تي اس سي ولا في ان تي اس سي. دونك هذا غوغروب les entreprises de nouvelles technologies d'information et de communication. هاد NTC كتعني nouvelle technologie d'information et de communication. حيت هادو ما كانوش من كان داك كولين كلارك. هذاك كولين كلارك يعني درنا هاد الكلاسيفيكاسيون في 1940. كنعرفوا في 1940 ما كانوش هادشي ديال الانترنت واتصالات والتكنولوجيا المتطوره ما كانتش. دونك هنا سيكتور كاترنير غير زادوه اللي كيجمعوا الشركات ديال نوفي تكنولوجي د لانفورماسيون اي دو كومونيكاسيون، يعني التقنيات الحديثه في الاتصال والتواصل، في المعلومات والتواصل. بحال الشركات ديال الاتصالات، الشركات ديال الانترنت اكسيتيرا. دونك هادو هما الكلاسيفيكاسيون ديال سيكتور d'activité. حيت عندنا on peut dire que سميتو دابا هنا ici dans ce cadre dans
dans ces secteurs, on peut citer trois types d'entreprises. يعني في هاد القطاعات هادو نقدروا نعطوا تقسيم اخر. يعني كاين اول حاجه entreprise commerciale، شركات تجاريه. اول حاجه entreprise commerciale. كاينه ثاني entreprise، ابخي راه نعطيكم تعريف ديال كل واحد. entreprise industrielle، شركات صناعيه. وكاينه entreprise de service، شركات ديال الخدمات de service. نعطيكم دابا التعريف ديال كل وحده فيهم. دونك on peut distinguer entre les trois types d'entreprises: commerciale, industrielle et de service. نبداو بالشركات الاولى entreprise commerciale، الشركات التجاريه. شنو كدير الشركات التجاريه؟ كدير achat دي ماتيير بروميير، كتشري achat دي مارشانديز، كتشري المارشانديز يعني كتشري السلعه مارشانديز à l'état. في الحاله ديالهم achat دي مارشانديز شنو كدير لهم؟ كدير revendre لي مارشانديز. المهم هاد المارشانديز غنبقى نديرو هاد لابريفياسيون بحال هكا. لي مارشانديز سون ترانسفورماسيون، يعني على ليطا كتبيعهم سون ترانسفورماسيون. هادي الشركه التجاريه، يعني كتشري السلعه وكتبيعها كيف ما هي. تشري السلعه كيما مثلا الملحنوت بقال، ملحنوت البقال هذا نقدروا نعتبروا اونتربريز كوميرسيال، انه كيشري المواد الغذائيه وكيعاود فيهم البيع كيما هي، يعني كيدير لهم ترانسفورماسيون. داكوغ. المهم بالنسبه للبري دو فونت ديالو، داك الثمن باش كيبيع، بري دو فونت هو اش؟ هو البري داشا، الثمن باش كيشري وكيزيد ليه واحد لا مارج. يعني مثلا كيشري واحد البرودوي اكس ب 10 دراهم، كيبيعو هاد اكس كيبيعو ب 12 درهم، يعني كيزيد واحد الربح ديال 2 دراهم. المهم هاد البري داشا راه كيزيد فيه حتى لي فري داش دو ستوكاج، ترونسبور كلشي كيزيدو. بوغ لي زونتربريز اندستريال، entreprise industrielle هي اللي كدير لا ترانسفورماسيون كدير transformation du matière première en produit manufacturé ولا نقدروا نقولوا produit fini. يعني كيفاش كدير لونتربريز اندستريال؟ يعني كتشري achat de matière première، كدير لهم ستوكاج، كتستوكيهم، من بعد كدير البرودكسيون ديال هاد الماتير بروميير، برودكسيون باش تحولهم لبرودوي فيني. وهاد البرودوي فيني راه كتبيعهم فونت دو برودوي فيني. دونك هادو هما الشركات الصناعيه. الشركات الصناعيه يعني كيشريو المواد الاوليه، كيستوكوهم، كيديروهم يدخلوهم في البروسيسوس دو برودكسيون، في الانتاج، يعني كيستعملوا لي مويان دو برودكسيون، وكيحولوهم برودوي فيني وكيبيعوهم. يعني achat de matière première، stockage de matière première، transformation de production produit fini تا هما كيتستوكاو وكيبيعوهم. pour les entreprises de service، les entreprises de service هما كيديروش لا ترانسفورماسيون ديال لي ماتيير بروميير. لي سيرفيس كيقدموا خدمات، يعني فورني دي سيرفيس او كليون، يعني كيقدموا دي سيرفيس او كليون. هاد لي زونتربريز دو سيرفيس فيهم بزاف، يعني مثلا بنك، شركات اللي كيخدموا في الابناك، مثلا اسيورونس، شركات ديال لاسيورونس، تامين، توريزم، اللي مثلا ترونسبور
اكسيتيرا. هادو كلهم سو سون دي سيرفيس، يعني كيخدموا خدمات. اي شركه كتخدم خدمات كتسمى اونتربريز دو سيرفيس. الابناك، التامين، الصحه، التعليم، السياحه، الترونسبور، المهم بزاف د الحوايج، المطاعم اكسيتيرا، كلهم كيدخلوا في هاد لي زونتربريز دو سيرفيس. دونك جيسبيغ انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون هادي اللي درت لكم فيها كلاسيفيكاسيون ايكونوميك دو زونتربريز. بالنسبه للبارتي الجاي ان شاء الله غنشوفوا لا كلاسيفيكاسيون ديمونسيونيل. بالنسبه لا كلاسيفيكاسيون ديمونسيونيل غنشوف فيها 4 ديال لي كريتير سولون ليفيكتيف دي بيرسونيل، عدد العمال، سولون لو شيفر دافير، سولون les capitaux propres et enfin selon le résultat. Donc au revoir, salam alaikum.